اجي لهنا واسمع ليا، ما تبقاش تعاود الاسرار ديالك المنواله وتتقول هذا راه غير الصديق ديالي، نعاود له شنو وقع ليا اليوم، هذه صاحبتي في الخدمة نعاود ليها شنو وقع ليا، ربما غتعطيني شي فكرة ولا تعطيني شي نصيحة. ولكن غيعطيوك النصيحة وغادي يسمعوا ليك وغادي يدويو معاك وغادي تخوي عليهم كلشي المزيوده اللي عندك، ربما غادي ترتاح هذيك الساعة. ولكن راه يقدر يكون الصديق ديال اليوم هو العدو ديال الغد، وبالتالي غادي ياخذ داكشي كلشي اللي عاودتي ليه في حاله غضب، واللي ربما يكون كيطيح من الشرف ديالك ولا كينقص منك، غادي يعتبروا نقط ضعف اتاكيك بها. donc ردوا البال وعرفوا لمن كنتعاودوا. حتى الا بغينا نعاودوا لشي حد نختاروا لمن نعاودوا، بحال الميمه، بحال الاخ، بحال الاخت، حيت هادوك شرفك من شرفهم وما يمكنش ياديوك. ولكن حيت منين كياديوك راه تياديو راسهم. ولكن البراني ما نقولش راه صديق ولا هذا ولا هذا، حيت راه ما بقات ثقة. ردوا البال وخذوها مني نصيحة.